السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين كاملين بخير وعلى خير. بزاف نتاع المتتبعات ديالي والبنات طلبوا مني، قالوا لي بقاي تشاركي معنا اليوميات ديالك، فانا قررت يعني نبارطاجي معكم واش كندير. بون انايا نسكن في فرنسا ونسكن في لا ريجيون مال الحد. عندنا المارشي كاين هذا قريب لي نتاع مو، ما بعيدش عليا بزاف، بعيد عليا غير واحد شويه، واحد 5 دقائق. فانا جيت له غادي نشري منه غير واحد ناب نتاع الطابله وخلاص. ابري غادي نمشي المارشي نتاع اوني كبير وفيه يعني الحوايج بزاف كبير على هذا المارشي. فكيما كتشوفوا هانتوما هذا المارشي كيكون بالحد. فانا في الاول كنت كنجي غير لهنايا كل حد، ومن بعد ما مشيت واحد المره المارشي نتاع اوني عجبني وبدلت، وليت كل حد كنمشي المارشي نتاع اوني. هذا شحال هادي ما جيت له الصراحه، جيت اليوم كما قلت لكم ندير واحد ناب نتاع الطابل وخلاص، وغادي نمشي نتاع اوني باسكو نتاع اوني ما فيهش بليزيور شوا نتاع لي ناب، كاين غير واحد كيبيع لي ناب ما عجبونيش. كما كتشوفوا سهلة. دونك غادي نشوفو هنا دو متر 6 يورو سي سا. دونك انا مالفه نشري على واحد صراحه عنده حتى هما زوينين وعنده رخاص. فالصراحة عندنا الشميشة، عندنا الصهد بزاف. بون البنات انا وصلت لعند هذا اللي ما كنشري عليه، عنده الحوايج صراحة كلش ملاح ديما كنشري عليه. فعنده هذا وهذا اللي فتحته هي ولا؟ هذا يمكن مليح. هذا مليح. On a pris pour 2 non 3 jours. C'était 2 ou 3 c'était à 2 la dernière fois. هذا نتاع فريد بصح هذا C'était lequel à 2 on a pris la dernière fois, ça fait 2 3 fois. 2 هذوك 2 Là là. هذا يمكن تاع كوزينة مليحة. هذا تاع الكوزينة هذا اللي فيه لي طوماط تاع 2 mètres comme ça c'est moi. Dis-moi. في البنات انا غادي ندي هذا تاع الكوزينة فيه ليغوم. 2 mètres s'il te plaît. Je vais passer un petit chouïa s'il te plaît comme ça. Parce que la table elle est 3, 10. Ah je crois qu'il n'y a pas de... Si. Bon allez hop, le chouïa il est déjà dedans. Dites-moi. Allez, on s'est déjà donné. On a pas vu qu'il y a. Oui. مش كنت هذاك في 2 متر. Là, je vais mettre ça sur la table. Si j'ai un peu dans mes 2 mètres. Voilà. 2 mètres 10 sur le vent. Oh, ouais. Non, mais t'as vu ça, c'était grand. Hein. Ouais. Je crois que c'est 1,90. Je vais mettre. Oui, 90.
البنات شوفوا عندهم كل شيء كيبيعوا. هادشي رخيص 1 يورو. bébé دير بلاطو. هذا نو ناخذ هذا نو تبا C'est celui-là, c'est le meilleur, c'est celui-là. ça donc on prend ça. Voilà. بون البنات انا دركا شريت كملت وغادي نروحو مارشي واحد اخر نتاع اوني كما قلت لكم. جيت جوست على حساب الناب ما كنلقاهمش في مارشي اوني. فوالا فالصراحه كلشي هنا رخيص. الكسوه رخيصه يعني الصبابط كلش رخيص. الخضره وسي التواب رخاصين بزاف البنات. في السكن البنات 20 يورو. La belle serviette, monsieur. Très très belle serviette. دونك البنات رحنا غادي ندخلوا الاوني. فوالا كما قلت لكم ما بعيداش علينا بزاف. اوني سو بوا هيا. فوالا بون البنات حنا وصلنا للمارشي. كيف ما كتشوفوا الدنيا معمره. الناس بداو يدخلوا من لي فاكونس. اول حاجه كيديروها كيجيو يتقداو بيان سور. وكما قلت لكم اوني فيه العرب بزاف. 93 فيها يعني معروفه فيها بزاف نتاع العرب. كيف ما كتشوفوا حنا وصلنا للمارشي. فوالا هنا الصراحة المصريين هما اللي حاكمين يعني المارشي. كاين المصريين بزاف يبيعوا يعني الخضرة. فوالا كاين عندنا العشاب. هذا كل شيء قياسات. البنات فانا البنات ضروري كي كنجي للمارشي خاصني ضروري نشري الماعن ديال الكوزينه. ديما كي نجي كنشري حاجه حيتاش كنسحقهم بزاف. Bonjour monsieur, c'est combien? Non, c'est combien? Je fais un prix. 1 euro la pièce? Non, non. Les deux? Tu fais 12 pièces, 5 euros. 12. 12, non c'est trop. Tu mélanges, au choix. 12 pas 5. Non, c'est trop. Je veux que 3. Le 3, c'est 1,50 €. C'est-à-dire 50 centimes la pièce. Si tu prends 12, je fais à 5 euros. Ok, bon, ça, c'est 1,50 €.
Je vous prenais 3 monsieur, merci. Voilà. Merci monsieur. دونك البنات شريت هادو صراحه كان عندي ولكن ترسولي دونك وليت شريت وحدين غير تاع بلاستيك بصح دركا لقيتهم شريتهم فحسب لي 5 دراهم الوحده يعني 50 سنتيم. هاد الدابة البنات عندنا الدابة البراطة اللي ما بغاش والله بنادم كاع ما يشريش الدابة هاد الوقت. بون قناطر اليوم المارشي عامر بزاف. يعني مع لا غونطري عامر بزاف ما نعرفش يكون بحال هكا. البنات تشوفوا بوزلوف كاين الدواره كاين كلش فوالا كاين السمان فالبنات الصراحة كلشي كاين الحمد لله على الزيتون على الأشكال وعلى الأنواع الحمد لله بحال رحنا في البلاد. يعني مكسرات على هذا الشكل لي زيبيس العطرية فوالا البنات. درك انا اول حاجه غادي نديرها غادي نمشي نشري الخضره. البنات هذا هو المارشي نتاع اونلي لي باسكيت عندهم كلش. هادو البنات 20 اورو كما كتشوفوا. عنده لي باسكيت زوينين ورخاصين. ما شاء الله تعالى. بون البنات انا كملت القضيه ديالي وجيت لعند هذا كيبيع المركاز كيبيع المهم يعني بولي فومي المهم كيبيع كلش كيبيع كاشير وكيطيب المركاز وكيبيعو عنده مركاز بنين بزاف كيعجبني فديما كناكل عنده كي كنجي للمارشي وكنشري كندي معايا الدار. فعنده صراحه المركاز زوين بزاف. فوالا هذا هو وعنده ساندويتش مركاز ب 3 يورو يعني غير اللي ما بغاش ياكل ساندويتش. كيف ما كتشوفوا عنده الحوايج بزاف. البنات هذا هو الساندويتش اللي قلت لكم. فعلى حسابه كنجي الاوني صراحه بنين بزاف والله. عنده صراحه المركز بنين بزاف. دونك بنات من بعد ما كملت القضيه وكاع غادي ندخل ماغازان الينيا نشري شي صوالح خصني فهي فيها يعني الحوايج تاع الاتات وهذا الشيء غادي نشري شي حويجات. دونك البنات كي كملت يعني الصوالح قضيت شريت واش يخصني من الينيا. اليوم الحد هما كل حد كيديروا فيد غروني يعني بروكونت او كيبقاو يبيعوا الحوايج نتاعهم القدام كل حد كيديروا. فجيت نشوف يعني كتلقى صراحه كاينه ميزات كاين صوالح قدام يعني تشريهم مزيانين وكاين اللي يعني كيبيعوا غير الخردة وهداك الشيء
وكاين صحاب جديد وكيبيعوا يعني ثمن شويه ناقص. وبنادم مرة يجي منها تفويجه منها يشوف شي حاجه الا خصاتو. فوالا الصراحه انا شحال من مره شريت الحوايج هنا من هنا كنحتاجهم والله وصلحوا لي زوينين وبثمن رخيص بزاف. Tu veux tardre? Non, normalement c'est parfait. Voilà. Donc il est. فوالا كيف ما كتشوفوا اليوم الجو زوين. Soit sur une coiffeuse, soit dans la salle de bain aussi, si vous n'avez pas de miroir, soit dans les toilettes. Un miroir, c'est 3 euros. Faites tout, on va les regarder. Il accroche à moi. Ah non, je les ferai moins cher. Surtout qu'il y en a la moitié, c'est moi qui les ai donnés. Ah, c'est toi qui les as donnés? Bah, pas toutes, mais quelques-unes. من بعد ما دخلت البنات للدار كملت المارشي كملت كلش. فغادي نوريكم شنو شريت. فانا شريت لي فريز. فوالا الفريز عندنا الصراحه موجود ورخيص. هاد لي دو باكيت شريتهم ب 1.50 بجوجهم. شريت لي طوماط سوريز. شريت البنات بنان. فوالا البنان عندنا داير النوغ البنات رخيص حتى هو موجود. شريت نكتارين. فوالا زوين حتى هو موجود الحمد لله. الخير موجود. شريت البنات سلطه. فوالا وحده دايره 1 يورو يمكن ولا 1 يورو 30. شريت البصله. شريت وحده كبيره باش ما نبقاش كل مره نشري. فوالا هذا البنات بالكش فيها 5 كيلو ب 3 يورو. وشريت عاود البطاطا حتى هي 5 كيلو ب 3 يورو كيف هي البطاطا. فهادو باش ما نبقاش كل مره نشري. شنو شريت اخر؟ شريت البنات الفلفله الخضراء. فوالا الفلفله الخضراء حتى هي عندنا دايره 1 يورو. شريت البنات لافوكا 3 حبات ب 2 اورو. كتعجبني في السلطه البنات. وشريت الفلفل الاحمر هذا داير 1 يورو 30.
فوالا. شريت المونغ داير 2 بياس ب 3.50€. فوالا. وشريت البنات شويه تفاح عفوا باش ندير لكم واحد الوصفه. فوالا شريت غير شويه حيت ما كناكلوش، ما كيعجبنيش بزاف. وشريت لي زورانج اللي تشينا البنات، حتى هو عندنا 1.30€، يعني رخاص. عندنا الخضره والحمد لله الفاكهه عندنا كل شيء رخيص وكل شيء موجود. فهادو البنات نتاع المارشي، هذا الناب نتاع الطابله حتى هو شريته من المارشي €2 المتر. فوالا. وشريت البنات هاد البلاطو حيتاش كان عندي واحد كنبغي نحط فيه الفطور، ولا كان عندي واحد وتهرس. فوالا. هادو هما الحوايج اللي شريت من المارشي. وشريت البنات حتى هادو. فوالا. لي 3 ب 1.50€، بثلاثه ب 1.50€، حسب لي 50 سنتيم الوحده. المهم هادو هما الحوايج اللي شريت من المارشي. و عفوا البنات شريت حتى هاد البولي فيما البنات كيعجبني. فوالا كيجي في ساندويتش ولا يجي مليح. فوالا. بون كان هادو هما الحوايج اللي شريت من المارشي البنات. دونك غادي نفوتوا الحوايج اللي شريت من الينيا. درك البنات غادي نوريكم واش شريت من الينيا. فشريت هاد البلارات او هاد القاعين تاع الزاج على هاد الشكل دايرين. المهم نقدروا نديروا فيهم اي حاجه، سكر ولا قهوه ولا المهم اللي كان. فانا شريتهم 5€ الوحده. فوالا. شريت زوج. شريت هذا البنات لاسباتول هذه حتى هي شريتها ب 5€. وشريت البنات هذا الرخامه. فوالا حتى هي من الينيا، شريتها ب 10€. فوالا زوينه صراحه، نحطو فوقها فروماج ولا اي حاجه. فعندهم صراحه الحوايج زوينين. شريت هذه كويير مولون هذه باش نقطعوا هكذا بها لي فروي، بطيخ ولا دلاع ولا يجي على شكل دويره. فوالا. وشريت البنات حتى هذه ب 5€. هذه حتى هي 5€. فوالا. شريت البنات هذه مقله نتاع كريب. فوالا كانت عندي وحده ولكن تخبشت، فهذه شريتها البنات ب 20. فوالا 20€. زوينه ولكن تستاهل ماشي مشكل. شريت البنات هذه اللي كتنشف سلطه ولا نعناع ولا المهم كنشوفوا فيها الحوايج. غادي نوريها لكم. عفوا كان البنات هذه والله ما عقلت شحال، وقت لا 15€، 15€ البنات. فوالا هي على هذا الشكل كتجي. فوالا كتبقاي دير بحال هكا، كتبقاي تنشف هنا. فوالا كتقدر هنا، كتقدر هذيك الشبكه اللي فيها. المهم هذه ب 15€. ندير نربطها في الكرتونه ديالها. نرجعها من بعد.
شريت البنات هاد لا بتيت كاسرول هادي صغيره فوالا. شريتها ب 13 €. هيا صراحه زوينه، عندهم الحوايج زوينين الينيا الصراحه البنات. وشريت هاد السيليكون هكا على هاد الشكل، نسرح فوقه يعني شي حاجه ويقدر يدخل حتى للفور ما يصرى له والو. فوالا شريته هذا شريته ب 14 البنات، 14 €. فوالا كما قلت لكم شريت زوج من هاد القراعي. وشريت هادو البنات هاد الطباصه كاري هكا عجبوني، شريت 3 فهما دايرين 2.60 €. فوالا 2.60 €، ديت 3. وشريت هذا البنات هذه كدير ريحه، غادي نوريكم كيفاش حلها. الصراحه كتطلق واحد الريحه زوينه البنات بزاف بزاف، كتطول عاد باش كتكمل. فيها هاد العمايد هكا بهذا الشكل فوالا. كدير هنا العمايد وكتطلق الريحه، صراحه زوينه بزاف البنات. وعندهم الحوايج زوينين في الينيا، واخا شويه يعني غاليين بصح يعني كيصبروا ما كيضيعوش في الساع. فبنادم كيشري حاجه مليحه يعني باش تطول له، ما يبقاش كل خطره يمشي يشري. انا غادي نخليها فدي. ودركا البنات غادي نوريكم واش شريت من البروكونت اللي مشيت له قبيله كيبيعوا فيه حوايج قدام. فالبنات هذه شريتها ب 1 €. فوالا فيها هاد الطبسي فوالا، وفيه هاد كيما الزلايف صغار ما تحتاجوا لشي حاجه مثلا لي زيبيس ولا. وشريت هاد ليمون تاع كريم برويلي فوالا 3 خلاتهم لي ب 1 €. فوالا على هاد الشكل. وشريت البنات هادي فوالا. المهم البنات انا الصراحه ما عرفتش لمن كتصلح بصح شريتها، قالت لي 1 €. ما بغيتش نقول لها لا، بانت لي عاد جديده فنقدروا نستعملوه لاي حاجه. نقدروا ميم نديرو فيه كيك ولا باسكو مول وكيما طيفال يعني ما يلصق ما والو. وفيه هذا الكريم تاعه هنا فوالا على هذا الشكل كيجي. وعنده المغطية تاعه فوالا كيجي على هذا الشكل. المهم كيما قلت لكم انا مازال ما عرفتش لما يصلح حتى نشوف من بعد. و كانوا هادو هما البنات المشتريات ديال نهار اليوم. ونسيت هذه، فهذه البنات تاع المادلين لقيتها كتبيعها، لقيت وحده كتبيعها ب 50 سنتيم فيعني ما بغيتش نمنعها واخا مخبشه من هنا ماشي مشكل. هاد يعني الليمون ما فيهم والو فانا ما بغيتش نمنعها ب 50 سنتيم فوالا. ونتمنى ان شاء الله البنات يعجبكم الفيديو. وكانوا هادو هما الحوايج اللي شريت كاملين هاد النهار، ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم يعني فين مشيت وشنو درت والحوايج اللي شريت. وتهلاو في رواحكم وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد والسلام عليكم.